كل شيء مرتبط بمعرفة الله ويسوع. ففي يوحنا الأصحاح 17: وهذه هي الحياة الأبدية، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. لذا لسنا في حاجة لأي شيء خارج الله ويسوع المسيح. كل ما نحتاجه هو في الله ويسوع المسيح. كما أن قدرته الإلهية قد وهبت لنا كل ما هو للحياة والتقوى. إن زمن الفعل ليس سوف تهب بل وهبت. يا له من إعلان رائع! ولكن إذا تركته ستفقد ما يمنحه الرب لك. لقد أعطانا الرب بالفعل كل ما قد نحتاجه للوقت الحاضر وللأبدية. أريدكم أن ترددوها ورائي: الرب قد أعطانا بالفعل كل شيء يمكن أن نحتاجه في الوقت الحاضر والأبدية. أترون؟ إذا ظللت تطلب من الرب شيئا منحك إياه بالفعل فأنت في الطريق الخاطئ. لذا لنكتشف هذا مجددا الجزء الثاني للعدد الثالث: بمعرفة الذي دعانا بالمجد والفضيلة. لاحظوا، ثانية كله متعلق بمعرفة يسوع، ليس بمعرفة اللاهوت لكن بمعرفة الرب. الذين عانوا من اللغة الفرنسية وأنا منهم في المدرسة كنت أحصل على امتياز فيها، وعندما ذهبت لفرنسا تساءلت ما اللغة التي تعلمتها. على كل تعلمت في الفرنسية أنه يوجد فعلين للفعل عرف. سافوار يعرف حقيقة، كونيتر يعرف شخصا. حسنا، المعرفة التي نتكلم عنها ليست سافوار بل كونيتر، أي معرفة الرب. حسنا، من خلال معرفته دعانا بالمجد والفضيلة. وأنت قد تتساءل: كيف منحني الله كل ما أحتاجه؟ لا أعتقد أنه عندي، والعدد التالي يوضح هذا: اللذين بهما مجده وفضيلته قد وهب لنا، وهنا لاحظوا معي وهب، المواعيد العظمى والثمينة لكي تصيروا بها شركاء الطبيعة الإلهية، هاربين من الفساد الذي في العالم بالشهوة. إذن ما هي عطية الرب؟ في كلمة واحدة: أين العطية؟ العطية هي في الوعود. لنقولها: العطية في الوعود. لا داعي لكتابتها، لنقولها ثانية: العطية في الوعود. إذن في وعود الرب، بإيماننا بهم وطاعتنا لهم يكون لدينا عطية كاملة لاحتياجاتنا. ونتيجة الإيمان وطاعة الوعود مذهلة. تعمقت في النص اليوناني بشدة قبل أن أحضر اليوم حتى لا أشوه المعنى. بالفعل الإنجليزية بشكل ما قد قللته. اللذين بهما قد وهب لنا المواعيد العظمى والثمينة لكي تصيروا بها شركاء الطبيعة الإلهية. ما هي الطبيعة الإلهية؟ هي طبيعة الرب، هذا صحيح. إذن بالإيمان وبطاعة الوعود نستطيع أن نستقبل طبيعة الرب فينا، وبتقدمنا وكذلك بحسب ما نستقبل طبيعة الرب نتخلص من الفساد الذي في العالم بالشهوة. طبيعة الرب والفساد لا يتوافقان، عندما يأتي أحدها ينسحب الآخر. راسلنا على العنوان التالي.